بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الفرائض. باب قول الله يوصيكم الله في أولادكم الآيتين. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم يقول: مرضت فعادني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وهما ماشيان فأتاني وقد أغمي علي، فتوضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فصب علي وضوءه فأفقت فقلت: يا رسول الله، كيف أصنع في مالي؟ كيف أقضي في مالي؟ فلم يجبني بشيء حتى نزلت آية الميراث. باب تعليم الفرائض. وقال عقبة بن عمرو: تعلموا قبل الظنين، يعني الذين يتكلمون بالظن. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا واهب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تباغضوا ولا تدبروا وكونوا عباد الله إخوانا. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا نورث ما تركنا صدقة. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن فاطمة والعباس أتيا أبا بكر يلتمسان ميراثهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو يومئذ يطلبان أرضيهما من فدك وسهمه من خيبر. فقال لهما أبو بكر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا نورث ما تركنا صدقة، إنما يأكل آل محمد من هذا المال. قال أبو بكر: والله لا أدع أمرا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع فيه إلا صنعته. قال: فهجرت فاطمة فلم تكلمه حتى ماتت. وبه قال حدثنا إسماعيل بن أبان قال أخبرنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنا لا نورث ما تركنا صدقة. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن مقيل عن ابن شهاب قال أخبرني مالك بن أوس بن الحدثاني رضي الله عنه وعنهم: وكان محمد بن جبير بن مطعم ذكر لي من حديثه ذلك، فانطلقت حتى دخلت عليه فسألته فقال: انطلقت حتى أدخل على عمر فأتاه حاجبه يرفعه فقال: هل لك في عثمان وعبد الرحمن والزبير وسعد؟ قال: نعم. فآذن لهم ثم قال: هل لك في علي وعباس؟ قال: نعم. قال عباس: يا أمير المؤمنين، يقضي بيني وبين هذا. قال: أنشدكم بالله الذي بيده تقوم السماء والأرض، هل تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنا لا نورث ما تركنا صدقة؟ يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه. فقال: الله قد قال ذلك. فأخبر علي وعباس فقال: هل تعلمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قال ذلك؟ قال: قد قال ذلك. قال عمر: فإني أحدثكم عن هذا الأمر، إن الله قد خص رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الفيء بشيء لم يعطه أحدا غيره. فقال: ما أفاء الله على رسول الله قدير. فكانت خالصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، والله ما احتازها دونكم ولا استأثر بها عليكم، لقد أعطاكموها وبثها فيكم حتى بقي من هذا المال. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ينفق على أهل من هذا المال نفقة سنة ثم يأخذ ما بقي فيجعله ما جعل مال الله. فعمل بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته. أنشدكم بالله، هل تعلمون ذلك؟ قالوا: نعم. ثم قال لعلي وعباس: أنشدكما بالله، هل تعلمون ذلك؟ قال: نعم. فتوفى الله نبيه. فقال أبو بكر: أنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقبضها فعمل بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم توفى الله أبا بكر. فقلت: أنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقبضت سنتين أعمل فيها بما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. ثم جئتمني وكلمتكما واحدة وأمركما جميع. جئتني تسألني نصيبك من ابن أخيك، وأتاني هذا يسألني نصيب امرأتي من أبيها. فقلت: إن شئتما دفعتها إليكما بذلك فتلتمسان مني قضاء غير ذلك. فوالله الذي بيده تقوم السماء والأرض لا أقضي فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة، فإن عجزتما فدفعاها إلي فإني أكفيكماها. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقتسم ورثة دينار ما تركت بعد نفقة النساء ومؤونة عامل فهو صدقة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم أردنا يبعثن عثمان إلى أبي بكر يسأله ميراثهن. فقالت عائشة: أليس قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نورث ما تركنا صدقة. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك مالا فلأهله. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن مات وعليه دين ولم يترك وفاء فعلينا قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته. باب ميراث
باب ميراث الولد من أبيه وأمه. وقال زيد بن ثابت إذا ترك رجل أو امرأة ابنة فلها النصف، فإن كانت اثنتين أو أكثر فلهن الثلثان، فإن كان معهن ذكر يبدئ بمن شركه.